بعرف قلت لكم رح نزل 10 فيديوهات ورا بعض، نزلت 3 فيديوهات واختفيت. وعدتينا ونسيتي وعدك. لا ابدا ما نسيت وعدي. طيب ليش غبتي 4 ايام؟ انا لو كنت نزلت فيديوهات كلهم الاسبوع الماضي وهلا كانوا خلصوا، ما كانوا الفيديوهات رح يكون فيهم مسابقات، فلهيك قررت اوقف شوي، رتب افكاري، اشتري هدايا، اعمل مسابقات، رتب كيف بدي اعمل مسابقات، ابعت الهدايا للمتسابقين اللي فازوا من زمان، وهيك كون جاهزة لمسابقات جديدة. يعني رح تنزلي يوميا ولا لا؟ ايه رح يكون في فيديو يوميا. هلا انتم بتطلبوني 7 فيديوهات بس انا رح نزل 8 فيديوهات، وجهزوا حالكم، الفيديوهات رح يكون فيها مفاجآت حلوة، فتجهزوا للفيديوهات الجاية مليانة مسابقات. إذا انتم جداد بالقناة وهذا أول فيديو بتشوفوه لإلي، اضغطوا على زر الاشتراك الأحمر اللي مثل هذا اللي تحت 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 تحت، اضغطوا عليه لتشوفوا الفيديوهات الجاية، لأنه في مفاجآت كثير حلوة جاية وجوائز. اضغطوا على الجرس كمان مشان تكونوا من اول العالم اللي بيحضروا الفيديو. وكمان اليوم الساعة 7 بتوقيت مكة المكرمة في بث مباشر على برنامج اليوناو، رابط اليوناو تبعي بأول صندوق الوصف، احضروا البث لأنه في شغلات كثير حلوة. خلونا نبلش. ماما ماما خير، بدي شنطة جديدة. شو؟ وليش؟ عندك 60 شنطة. ما في. ايه بس شنطايتي انقطعت. ايه خيطيها، مو انتي قطعتيها؟ قطعتها؟ ايه لو كان ابنك كنتي قلتي له سمعا وطاعة. ابني؟ ولك هاد ابني مو هو نفسه اخوكي؟ ولك لمين هالحقد اللي بقلبك؟ لمين طالع حقودي هالقد؟ اكيد لعمتك، لعمتك. على القليلة عمتي ما بتنافق. ماما عيونها اللي رح يبكوا هلا من البصل. بدي ال Xbox الجديد. إيه طلباتك اوامر ابني، شو عندي غيرك انا؟ شو عندي غيرك؟ ماما اليوم. ايه تقبرني بس خلص الطبخة. ماما رح اخذ 5 دولار منك. الله اكبر. ماما رح اخذ 1000 دولار. استغفر الله. راسي، الحقيني ماما الحقيني. عادي خدي لك بنادول. بنادول شو ماما؟ رح موت. روحي دهني شوية فيكس. فيكس عادي، لو كان وسيم كنت بالاسعاف هلا. شو قلتي؟ الفيكس، وين الفيكس؟ اهلين ماما. اهلين امي، شو بك؟ شو صاير؟ هدي هدي، ولا شي، جرح بسيط. لا امي شو بسيط، رايحة البس وراجعة. ماما والله ما في داعي. بلا نقاش، رايحين على المشفى. ماما شو؟ بدي اتزوج. وصلت معك لهون؟ يا قليلة الترباية، يا قليلة الأدب، يا قليلة. ماما. نعم يا روح ماما. بدي اتزوج. شو؟ ولك يوم السعد، يوم السعد. ماما. امي. ماما. نعم. اليوم جايين رفقاتي. ومين هدول؟ كالعادة سارة وسحر وسمر. سارة هي ما غيرها؟ ايه. ليكي انا قلبي ما بيرتاح لهي البنت اللي اسمها سارة بالتحديد، انتبهي منها. ايه؟ تمام ماما اطمني. هلا ممكن تعطيني شوية مسخري؟ فلوس؟ بدي اروح اجيب شغلات وحلويات وشيبسات وقصص. وليش؟ ليش كل هالمصاريف هي ليش؟ خليهم يجوا ساعة واحدة بس، ساعة، غير هيك ما عندي. ساعة؟ كتر خيرك ماما، كتر خيرك. امي اليوم جايين رفقاتي. اليوم؟ بس عندي موعد طبيب اليوم. يا ربي. بس إذا ما بتقدري بأجلها عادي. لا حبيبي بشرفوا بأي وقت. جا عبالك أكلة معينة أعمل لكم إياها؟ ولا بقول لك شو؟ اتصل فيهم، قل لهم بتقول لكم أمي شو جا عبالكم، ورجع رد لي خبر وأنا بعمل لكم إياها. شو رأيك؟ تمام؟ تمام. So هاد كان الفيديو اليوم، بتمنى عن جد عجبكم وحبيتوا. إذا حبيتوا ما تنسوا تشتركوا بالقناة بالضغط على زر الاشتراك الأحمر اللي مثل هذا، اضغطوا الجرس وحطوا like كبيرة للفيديو، كتير كبيرة، واستنوا فيديو بكرة لأنه فيه مفاجأة. لا تنسوا تحضروا البث المباشر بعد كم ساعة، الساعة 7. بتوقيت مكة المكرمة. احضروني، الرابط بأول صندوق الوصف. وبس، أنا نور بحبكم، خيرات الله، بشوفكم وين وإمتى بالفيديو الجاي إن شاء الله.